الولد هذا اللي في الصورة المصغرة مين هذا؟ أكيد قد شفتوه من قبل صح؟ إيه أكيد شفناه كلنا وتقريبا ما في أحد ما شافه. طيب وهذا الولد عرفتوه صح؟ طيب وين راح وليش ما عاد شفناه وإيش قصته؟ هل في شيء غريب في الموضوع؟ بنعرف من وين جاء وكيف بدأ وبرضو أهم شيء وين اختفى. كل هذا بنعرفه في مقطع اليوم. السلام عليكم. قبل ما نبدأ سويت حسابات جديدة على مواقع التواصل، بحط لكم الروابط في صندوق الوصف. تقريبا شفت مقطع قبل كم يوم من فيلم ذا كاراتي كيد. تذكرت والله كان فيلم مرة أسطوري، وجاء في بالي سؤال، وين راح الممثل الصغير هذا وكيف بدأ وانشهر كذا فجأة؟ بعيدا عن انه اي واحد يمثل مع جاكي ينشهر على طول، بس الولد هذا كان اداؤه مرة جيد. ابغى اعرف مين هو. شيء غريب، هذا ابن ويل سميث؟ والله شيء مبهر الصراحة. طبعا في البداية كنت مستغربة لاني توني عرفت، بعدين تعمقت في الموضوع. طبعا اللي ما يعرف ويل سميث، مع الرغم ما اعتقد في احد ما يعرفه، بس ويل سميث في الاساس كان رابر مولع من مواليد 1968. التاريخ هذا ذكرني باكبر سرقة حصلت في اليابان. والله هذا اللص محنك جدا، بحط لكم الرابط في صندوق الوصف. ويل سميث أول ما صار عمره 12 سنة على طول بدأ يغني راب، والشيء هذا كان في صالحه وحقق نجاح كبير وعرفوه أغلب الشعب. بعدين انتقل لعالم التمثيل، وبدون ما أوصف نجاحه الكل يعرف إنه من أكثر النجوم شعبية في هوليوود. ختم نجاحه في التمثيل، قال خلني انتقل للإنتاج، خلاص مليت من التمثيل. وفعلا انتقل وحقق نجاحات، مو بس نجاح، وتطور الوضع وصار ينتج أغاني ومدري إيش. الزبدة إنه مر بأعمال كثيرة وكلها حققت نجاحات غير طبيعية، إلين آخر شيء وقرر يصير كاتب. ما أدري كيف فكر إنه يصير كاتب مرة واحدة، بس تقريبا عنده خلفية كبيرة في الشيء هذا. المهم حلب جد المواهب والأعمال، وكمان نجح فيها كلها. طبعا ويل تزوج في عام 1997 من واحدة اسمها جادا بينكيت، كذا اسمها تقريبا، وبعد سنة خلفوا ولد اسمه جيدن. وهذه النقطة اللي بنتكلم عنها في مقطع اليوم. جيدن هذا كان أبوه يحبه بشكل غبي، يعني حب غير طبيعي، ورباه ودلله وعطاه كل اللي يبغاه وما خلاه يحتاج أي شيء، وهذا الشيء كويس. بس إيش؟ في مثل يقول ما زاد عن حد انقلب ضده. الزبدة إنه جيدن هذا يبغى أبوه يخليه ولد مثالي من صغره عشان يحقق نجاحات ويل سميث في سن ليجندري. كان أبوه وأمه يعلموه ويدربوه على التمثيل إلين صار أداؤه جيد في عمر 7 سنوات فقط. وكان أبوه يخليه يتفرج على ناس وهم قاعدين يمثلوا عشان يتعلم ويفهم أكثر في التمثيل، لدرجة إنه قاعد مع ناس كبار أكثر حتى من ما قاعد مع أولاد في سنه. بعدها بسنة وفي عام 2006 تحديدا طلبوا من ويل يمثل في فيلم. الفيلم هذا اسمه السعي ورا السعادة، والفيلم هذا كان مستوحى من قصة حقيقية، وإنه في رجل بيشتغل ويكافح الفقر عشان زوجته وابنه، وزوجته تهجره ويبقى هو وابنه لحالهم، فيضطر إنه يربي ابنه لحاله. يعني قصة درامية بحتة، بس الفيلم كان مرة أسطوري. طبعا ويل عجبه السيناريو وقال تم، بس بشرط المخرج ما نبي شروط، إحنا اللي نسوي الشروط. أمزح ما قال كذا، قال إيش شرطك يا ويل؟ أبغى أمثل أنا وابني فقط، عشان المشهد أبو وابنه فاهمين علي. إيش اللي تمثل أنت وولدك اللي ما هو داري عن التمثيل ولا أي شيء؟ طبعا المخرج في وقتها وافق على طول، لأن كان في باله إنه ويل سميث نفسه قادر إنه يحقق نجاح بغض النظر عن الطفل اللي بيمثل معاه. ولكن ويل ما رضي يقبل الدور أبدا. أبغى أمثل أنا وابني، غير كذا دوروا أي ممثل يمثل معاكم. حرفيا كان الوضع كذا. طبعا القائمين على الاستوديو كانوا مترددين شويتين، فطلع واحد منهم وقال أوكي يا عم سميث، بنوافق على شرطك بس بشرط. ويل قال كيف توافق على شرط بشرط ثاني؟ أوكي خل نسمع شروطكم. جيدن هذا أيوة ماله، نبغى نشوف أداؤه، يعني مو هذا شرطكم؟ هذا ما هو شرط، هذا شيء ضروري عشان تشوفوا شغلكم. المهم جيدن بدأ يحاكي السيناريو مع أبوه وانصدموا كلهم. أداء جيدن كان جميل جدا وعجب الجميع في وقتها، وفعلا عملوا الفيلم، والنتيجة الفيلم كان من أفضل أفلام ويل سميث في تاريخه، ونجاحه كان مرة عجيب. الفيلم هذا حقق إيرادات بقدر 55 مليون دولار في وقتها.
بعد الأداء هذا والنجاح اللي قدمه جايدن، خلاص اقتحم عالم هوليوود من أول ظهور له وصار مشهور بشكل غير طبيعي. أبوه كان مرة فرحان، ومع نجاحه هذا قرر إنه يزيد صيت ولده ويشهره أكثر، فقرر يسوي شركة للموية ويكون ابنه الواجهة الإعلانية للشركة. شيل على طول الموية انشهرت شهرة غير طبيعية وفي 10 دول كمان ومرة واحدة. طبعا ويل زاد هوسه عشان جايدن وإنه يخليها الأفضل في تاريخ البشرية. في عام 2012 ويل قرر إنه يسوي فيلم، والفيلم هذا يكون من إنتاجه هو شخصيا، مو لحاله، يعني هو بيكون من ضمن الإنتاج. وعشان تكمل فكرته على طول فكر بشخص وراح تعاقد معاه. أيوة بالضبط، جاكي شان مرة واحدة. طبعا مثل ما ذكرت هذه كانت أفضل فكرة سواها، أحييها الصراحة. وفعلا بدأوا تجهيز فيلم ذا كاراتي كيد. الفيلم هذا شاهده 11 مليار نسمة، تقريبا كل واحد منكم شافه مرتين 3 على الأقل، فكذا بتكون 11 مليار مشاهدة. بعد النجاح اللي يحققه جايدن قرر يخش عالم الموسيقى ويغني، وسوى أول أغنية راب في حياته. طبعا أنا وقت كنت أقرأ التقرير عنه قلت خلاص هنا بيجيب العيد، ولكن لا، الأغنية نفسها ضربت ترند ووصلت أكثر من مليار مشاهدة. طبعا هنا بتقولوا إنه ويل سميث خلاص اكتفى من طموحه عشان يخلي جايدن أفضل وأشهر موهوب في العالم، ولكن ما أدري إيش أقولكم، بس ويل ما توقف وكان المفروض يوقف هنا. بس ما أدري إذا كان الحمار تلبس عقله في كم فكرة. ويل قرر يسوي فيلم على أساس بيكون هذا الفيلم أقوى من الفيلمين السابقين وعشان يزيدوا شهرته أكثر، وفعلا سوى فيلم واللي اسمه أفتر إيرث. اسم غريب وما سمعنا عنه صح، ولا حد درى عنه أصلا. ليش؟ الفيلم ما حد سمع عنه لأنه فشل غير طبيعي، وخسروا ميزانية الفيلم الثقيلة على الفاضي. يعني يمكن تحسبون إنه في خطأ أو غلط بسيط أو شيء زي كذا. نوب، الفيلم فشل بسبب الأداء السيء اللي قدمه جايدن، واللي باين في الفيلم كأنه واحد سحبينه من الحارة عشان يمثل معاهم، ويمكن لو شالوا حد من الحارة كان قدم أداء أفضل بشويتين. الشعب وقتها استلم جدهم نقد وطقطقة وسخرية، وبالأخص جايدن هذا تقريبا حملوها المسؤولية في فشل الفيلم. جرايد وأخبار وإعلاميين صرحوا إنه مهما حاول جايدن هذا ما بيقدر يوصل للمستوى اللي وصله أبوه. طبعا الانتقاد والطقطقة صاروا تنمر، يعني الشعب وقتها استلموا جايدن نقد وطقطقة حتى في برامج الأطفال والمسلسلات. جايدن فصلت معاه، والغبي لما تفصل معاه بيخرب جد الشغلة. تقريبا الكل عارف النقطة هذه. جايدن طلع جحد أبوه جحدة يشيب لها الرأس يا أعزائي، جحدة حتى كاد أن يغمى على ويل سميث. حرفيا يا أعزائي، الجايدن هذا طلع وقال إنه أبوه هو السبب، وإنه هو الوحيد اللي يتحمل المسؤولية عشان ما خلاه في حاله وما خلاه حتى يعيش حياة طبيعية زي أي ولد عادي. ما قرر يوقف بالكلمتين الغبية هذه. نوب، قرر يتمرد على أبوه وطلع سوى راب دس على أبوه، كلمات وألحان وموسيقى وناس وحماس ومدري إيش عشان يجحد أبوه مرة ثانية بس بطريقة حماسية. الولد هذا في راسه شيء ولا إيش؟ بس أنا انبسطت للراب هذا الصراحة عشانه فشل مرة ثانية ورجعت الناس تطقطق عليه. طبعا الجايدن هذا زعل بزيادة، وهذا الشيء أثر على عقله وصار يغرد بكلام ما هو منطقي، وصار ينصح الناس إنه يلبسوا أي لبس يشوفوا قدامهم. إيش النصيحة التعبانة هذه؟ الشعب عارف إنه يلبسوا أي لبس يشوفوه قدامهم. بس ما كان هذا الكلام اللي بينصح فيه. الجايدن هذا بينصح إنه أيها الناس البسوا اللباس اللي تبغون، سواء كان حقين بنات أو أولاد. جهزوا الكلوريكس ومنظفات يا أعزائي، بتغسلوا يدكم بعد شوي. طبعا الجايدن هذا صار عنده نرجسية غبية. والله شكلي بدأت أشك إنه الحمار اللي بيتلبس بأغلب الأغبياء مر عليه صدفة، لأن جايدن في كل مقابلة صار يستحقر الناس بشكل جدي، وإنه عمله نادر وما في أحد زيه أبدا. الغبي يحسب نفسه كاسات وملاعق الوالدة اللي ما منهم غير نسختين في 3 مجرات في الكون. طبعا الشاب صار يجلده أكثر والكره صار أكثر، وبيزداد مع كل مرة يطلع يستهبل فيها في أي مقابلة.
جيدن بعد ما سمع الانتقادات بتزيد صار يزعل كأنه بزر، وقال خلاص قفلت معاي، بستفز الناس أكثر في كل مرة أطلع فيها في مقابلة. شيل على طول صرح إنه من جماعة موز القزح يا أعزائي. والله ما تدري هو أبناء المشاهير بيصيروا كذا بسبب الدلال الزايد ولا كيف؟ أول شيء أبناء جاكي والآن ابن سميث وغيرهم الكثير. المهم بعد آخر تصريح الشعب كله نزل عليه وصار الانتقاد جدي أكثر، فالجيدن زعل وطلع غير رأيه إنه أنا طبيعي وإني ما سويت شيء غلط، خلاص أنا جيدن الكيوت والمحبوب اللي تعرفوه من قبل. طبعا كل هذا بسبب الأحلام الواهية اللي بناها في راسه والفشل اللي ما قدر يحمله ويتعلم منه، وبسبب هذا الشيء صار له إعاقة عقلية وصار غبي من الدرجة الرفيعة. صار يقول لو أنا أبيض ومو ولد ويل كنت من أهم فلاسفة العصر. هذا بيحسب نفسه سقراط ولا إيش؟ ما ندري إيش يبغى بالضبط. وين أبوه يجيب سلك السخان ويخلي وجهه ينور؟ هنا طبعا أبوه طلع وقال إنه أنا ما لجدي علاقة في جيدن هذا، وإنه ما يحب يتدخل في حياته عشان كان السبب في كل هذا من البداية، في العقدة المرضية اللي صارت مع جيدن. إيش قاعد يقول هذا؟ طيب إذا كان كذا ما كان في داعي تتدخل من البداية، كنت سبته في حاله عشان يصير نفس الوضع ويكون هو السبب. وبس كان هذا مقطع اليوم، أتمنى يكون عجبكم. لا تنسى تسوي لايك للفيديو وتشترك وتفعل جرس التنبيهات، ومع السلامة. فجأة يا شباب والله الشرطي هذا مرة شجاع. ليش؟ الشرطي هذا مرة شجاع كيف يعني؟